سلام الغزالات، مرحبا بكم، عيد مبارك سعيد، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامه. اليوم جيت ندير معكم هذا ال vlog اللي من بعد ما كملنا الذبيح ديال الحولي والسلاخ وكلينا الشوا، جمعنا الدار، بقى شوية النهار طويل. خرجت انا والاخت ديالي، قلنا نضربوا دويره في كازا، يعني ما حدا خاويه، c'est rare فاش كتكون كازا خاوية وكيكون فيها السوقان حلو. قلنا علاش لا نخرجوا شوية ندورو في هذا النهار ديال العيد ونحيدو حتى شوية ديال stress. بالنسبة اللي كيكون شوية مقلق او لا معصب، يعني يحاول يخرج شويه. مهم ماشي بالضروري يمشي شي بلايص اللي يعني اللي يكونوا شي بلايص بعاد، ولا غير le fait كل واحد كيتما غادي وشاد الطريق ومبدل من البلاصة فين كاين، غير كيبقى غادي راه شوية نفسانيا كيكون مرتاح. و donc دخلت في هاد ال sujet ديال stress شويه، عاود stressé. donc انا خارجه باش شوية ننسى شوية ديال التقليقه وديال العصب. bref، donc كيف كتشوفوا معايا اختاريت انايا هاد الشارع ديال غاندي نمشي معاه باش نهود العين دياب. الاخت ديالي بغات تهود، قلنا نمشيو نشوفوا العين دياب، يقدر يكون خاوي. donc كيف كتشوفوا معايا الطريق راها خاوية بزاف وسوقان زوين بزاف، يعني كازا علين خاوية، بقاو فيها غير الناس الاصليين اللي كيكونوا اللي ما كيسافروش. وصراحة الله كازا حتى هي حلاوتها فاش كتكون عامرة كتكون زوينه، ولكن فاش كيكونوا ناقصين هكا الطوموبيلات وداكشي كتكون فيها circulation زوينة خفيفه، بدا كتنزلي تاخدي الغرضات ديالك. même حتى les feux rouges ما كيبقاوش شادين بزاف، غير شوية كيطلقوا. يعني صراحة خرجه نهار العيد زوينه. donc هادي اختاريت انا هاد ال trajet ديال اللي غنهود به العين دياب، ال trajet اللي غيدوزني على ميغاراما وغنهود على la corniche وغنمشي حتى تقريبا نبقى تما نشوف شي بلاصة اللي تكون زوينة ونزلوا فيها. كيف كتشوفوا معايا، بالنسبة les cafés اللي كاينين في عين دياب، même حتى ميغارا ما بانوا لي الناس واقفين حدا، je pense que هي حاله. Donc les cafés كاملين اللي كاينين في la corniche حالين، même les piscines، يعني البلايص كلهم حالين. كاين الرواج. كان كيسحب ليا غيكون الدنيا خاويه، mais vraiment الدنيا مستوكيه هنايا في la corniche ديال عين دياب. كيف كتشوفوا، les cafés محلولين، يعني كلشي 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 محلول. Donc بحال ما كاينش العيد، يعني العشية كلشي الناس خارج، même حتى ال parking، يعني باش دير ال parking surtout هنايا في هاد la corniche هنايا ما كاينش. من غير هانتوما غتشوفوا معايا، لقيت انا واحد ال parking. كيف كتشوفوا، يعني الناس خارجين، كلشي خارج. واحد الحاجة بعد شنو انك كتحارب باش تقاوم وكتعجبك المقاومه. يعني ماشي داك العموريه بزاف، mais شوية ما بين وبين. Donc كيف قلت لكم، كاين problème واحد اللي هو ال parking، يعني ما كاينش. فيسبوك. كيف كتشوفوا معايا، لقيت هاد البلاصة هنايا ديال ال parking. صراحة دخلت وتنادم معايا الحال، حيت مازال بغينا نزيدو القدام. قلت من الاحسن نبدل هاد البلاصه. كيف شفتوا، انا هنايا تدخلت وكلشي ولقيت بلاصه. من بعد ما صراحة الله ما ارتحيتش هنا، قلت نمشي مازال القدام. صافي، وعاودنا خرجنا ومشينا يعني مشينا للقدام كاع. كيف كتشوفوا معايا هنايا، يعني صراحة الله الدنيا calme زوينة، les cafés محلولين، même les hôtels، يعني كلشي داكشي محلول، غير الناس اللي شوية ناقصين، ما كاينش داك الاكتظاظ كيف ديما كتلقى الزحام وداكشي ما كاينش. كيف كتشوفوا معايا، نخليكم شوية تشوفوا معايا الجو كيف داير. الجو رائع جدا، يعني غزال غزال الجو اليوم، والنهار مشمش. يعني بحال الشكل ديال شوية soulagé، واللي مقلق ولا عنده هم ولا فرحان ولا شي حاجه، راه جاي شوية يبدل الجو وصافي. من بعد ما كملنا ال glace ديالنا، قلنا نخرجوا شوية لهداك la terrasse اللي فيه يعني واحد المنظر زوين. هانتوما غتشوفوه معايا، surtout يعني بالليل كيعطي واحد المنظر زوين. وكاين يعني هانتوما غتشوفوا واحد بحال الشكل ديال الغروب، واخا الغروب شوية قبيلة فات، mais باقي داك la couleur ديالو يعني عاطي في البحر. كيف كتشوفوا معايا، لون زوين بزاف. Donc الشكل ديالو كيبان رائع، la couleur غزاله بزاف. يعني واخا كتكوني مستريسيه ومعصبه، une fois كتبقى يعني كتشوفيها بحال الشكل ديال طابلو، يعني بحال كنشوفو في طابلو، يعني كيعطيك واحد الراحة نفسانيه زوينه. Surtout كنعرفوا البحر بلي يعني كيحيد stress و tellement واحد كيكون معصب اولا م nerveux اولا سميتو، يعني كاين واحد. الطاقة في البحر هي اللي كتحيد دوك الطاقة السلبية اللي كتكون في الانسان. يعني الواحد فاش كيجي للبحر كتحيد منه شوية الطاقة السلبية وداك العصب وداكشي اللي كيكون فيه، يعني شوية كيتكالما. donc كتكون راحة نفسية زوينة. donc كيف كتشوفوا معايا، يعني لوحة الواحد يجلس ويجلس كيرسم، صراحة الله لوحة غزاله بزاف كيف كتشوفوا، يعني منظر غزال بزاف. من بعد هذا المنظر وهاد الخريجه وهاد الشيء كامل، غتشوفوا معايا طرا لي واحد ال problème البنات اللي هو problème grave. من بعد ما كنت راجعه للدار، يعني غاده مزيان، وصلت لغاندي وشارع غاندي، الطوموبيله ديالي وقفات، ما عرفتش شنو طرا لها. كنديماري كديماري ولكن كنبغي نكسيري ما كتكسيريش ليا، ما عرفتش شنو طرا ليا. هانتوما غتشوفوا معايا يعني واحد ال problème grave اللي جا نهار العيد، وما كاينش ال mécanique، ما كاين حتى شي mécanicien حال، جاني في وقت بحال هكا الناس شوية الدنيا خاوية، يعني واحد ال problème اللي شوية ما هواش اللي قلب ليا النهار كامل صراحة. الله خرجت انا شوية باش نديفولا، حيت déjà كيف قلت لكم في الاول ديال la vidéo مستريسيا ومعصبه بزاف، mais جد يعني داكشي كامل اللي حاولت نربحو في النهار شوية نتسولاجا وداكشي، جيت حتى الاخر وطرا ليا داك ال problème كيف كتشوفوا. donc كيف شفتوا معايا، donc البنات هذا هو الشارع اللي وقفت ليا فيه الطوموبيل en panne. كنديماري الطوموبيل كديماري ليا ولكن ما كتزيدش carrément، بقيت واقفة قلبت شميت بحال ريحه الحراق، ما عرفتش شنو طاري لها. صافي عيطت الاخ ديالي قلت له جي عندي باش يجي يشوف لي الطوموبيل مالها. صافي واقفة واحد شوية وهو يجي وقف عليا البولي، وقفوا عليا البوليس، يعني حيت انا واقفة هنا deuxième position. donc انا بقيت غاده وقفت ليا في البلاصة فين وقفت، ويعني ما زادتش حتى شوية لقدام، بقى في ال deuxième position. جاو عندي البوليس يلاه بغا يقول لي عندي مخالفة حيت interdit تكون في وسط المدينة وتبقى في deuxième position داكشي. une fois وقف يعني جاي مخنزر باش يقول لي فين هما الوراق وعندك مخالفة. شم ديك الريحة قال لي واش عندك شي problème، قلت له الطوموبيل وقفت ليا ما عرفتش شنو. قال لي حلي ال capot. فاش شاف داكشي قال لي اختي راه دياسك تحرقوا لك وداكشي. قال لي المهم بقاي واقفة هنايا، حنا راه غير قراب تما على ود الشفاره وداكشي، غنبقاو رادين معاك البال بما جا الاخ ديالك. une fois وقف خويا بالطوموبيل، هما كانوا مشاو. une fois وقف خويا بالطوموبيل عاود جاو مساكن يشوفوا واش الاخ ديالي نيت هو اللي جا ولا شي واحد واقف باش يشفار ولا شي حاجة. صافي جا هضر مع الاخ ديالي قال له راه الطوموبيله راه مشاو لها دياسك. donc داكشي علاش الطوموبيله واقفة، وقال له راه شفناها قبيلة واقفة وجينا عندها وبقينا رادين معاها البال اللي وقف عليها شي حد هي والاخت ديالها وداكشي. donc صافي الاخ ديالي شكرو كلشي، صافي مشى وعيطنا لل dépannage حيت الطوموبيله ما بغاش تحرك. صافي هزنا الطوموبيل والطوموبيل بقى خاسرة ويصوب الله هادشي اللي كاين.